لم يرث تشارلز الثالث عن الملكة إليزابيث التاج وكرسي العرش فقط، بل ورث حكم 15 دولة ومعها عشرات الدول التي تدين بالولاء للتاج الملكي. التاج الذي سقطت منه لؤلؤة الكاريبي في نوفمبر عام 2021 بخروج باربادوس من حكمه بعد سنوات طويلة، وهو ما يخشاه تشارلز اليوم بأن تحذو دول أخرى حذوها، فقد رحلت الملكة وقد يتغير مع رحيلها الكثير. دول في الكاريبي أعلنت منذ مدة نيتها التخلي عن الحاكم البريطاني، وآثار الاستعمار الأسود لا زالت تلاحق العائلة المالكة إلى اليوم، فهي العائلة التي تحولت من كونها تحكم إمبراطورية إلى حاكمة غير رسمية لعشرات الدول، أو بشكل أدق حاكمة صورية فقط. اليوم قد تكتب لها النهاية الأبدية لتبقى في كرسي في لندن تحكم بريطانيا وحدها. ماذا تحكم العائلة؟ وما هي قصة دول التاج الملكي ورابطة الكومنولث؟ التاج البريطاني هل يحكم العالم؟ رحلت الملكة إليزابيث الثانية بعد 70 عاما من الحكم، وضعها في صدارة من حكموا بريطانيا من حيث المدة، تاركة خلفها الكثير من الإرث لابنها تشارلز الثالث، الذي سيكون عليه متابعة ما تركته والحفاظ عليه قدر المستطاع. فإليزابيث الثانية لم تكن تحكم بريطانيا وحدها، بل تحكم معها 14 دولة وغيرها العديد من الدول التي تتمتع بعلاقة خاصة مع التاج الملكي ضمن ما يعرف برابطة الكومنولث. فبريطانيا لوحدها تتشكل من 4 أقاليم أو أشبه بدول، هي أنجلترا وويلز واسكتلندا وأيرلندا الشمالية، والتي تشكل في النهاية ما يعرف بالمملكة المتحدة. وتتصل تلك الأقاليم باتفاق قديم للغاية على الاتحاد في جسد واحد، تكون فيها الملكة هي رأس الهرم، ويعين في كل واحد منها برلمان وحكومة. وحتى على مستوى الرياضات ينافس كل إقليم باسمه الخاص وليس تحت اسم المملكة المتحدة. مع تلك الدول يوجد العشرات من الدول التي يحكمها التاج، ذلك كله بفضل الاستعمار القديم لبريطانيا الذي انتشر في كل العالم. ومع انطلاق حركات التحرر كانت الإمبراطورية البريطانية مجبرة على التوصل لصيغة اتفاق يحفظ لها قوتها في العالم. فمع المملكة المتحدة نصب الملك تشارلز الثالث ملكا على 14 دولة تتبع للتاج البريطاني، بالإضافة لدول رابطة الكومنولث. الكومنولث تأسس للحفاظ على العلاقات بين الدول التي كانت في السابق تحت الاستعمار البريطاني، وكانت بطبيعة الحال جزءا من الإمبراطورية البريطانية. قصة الكومنولث بدأت في خريف عام 1926 باجتماع ضم رؤساء وزراء بريطانيا والدول التابعة لها في لندن، اتفق خلاله على عدة نقاط تحفظ حقوق الدول والتاج الملكي، منها أن جميع الدول تحظى بالحرية، وأنها ليست خاضعة بأي شكل من الأشكال لأي دولة أخرى، وذلك بما يخص الشؤون الداخلية والخارجية على حد سواء، لكنها وبالتأكيد تبقى متحدة في الولاء للتاج الملكي. وقعت الصيغة النهائية لوثيقة الكومنولث تحت اسم قانون ويستمنستر عام 1931، وذلك بعدما اعترف بالسيادة لكل من كندا وأستراليا ونيوزيلندا وجنوب إفريقيا وأيرلندا. الهند وكونها خضعت للاستعمار البريطاني في السابق دخلت بطبيعة الحال في دول الكومنولث، لكنها شكلت حالة خاصة إذ حصلت على الاستقلال عام 1947، وبعدها بعامين قررت التحول إلى جمهورية ما يتوجب عليها بذلك الانسحاب من الرابطة، وبذلك خسارة التاج الملكي لدولة جديدة مرة أخرى. لذلك اجتمع رؤساء وزراء حكومات الكومنولث في لندن من جديد في ذات العام،
واتفق على أن الهند يمكنها مواصلة عضويتها في الرابطة في حال قبلت أن يمثل التاج البريطاني رمز الاتحاد الحر لأعضاء الكامنولث، وهو ما حدث حينها. وفي كندا أيضا تمثل الملكة أو الملك الدولة، وهي رمز الولاء والوحدة والسلطة لجميع الكنديين حسب ما يذكر الموقع الرسمي للملكية البريطانية. كما يقسم المشرعون والوزراء وأفراد الجيش والشرطة بالولاء لمن يعتلي العرش الملكي، ويقسم له أيضا جميع المواطنين الكنديين الجدد. ورغم تنظيم انتخابات ديمقراطية، إلا أن القوانين والتعيينات تصدر عن التاج الملكي، وتختص رابطة الكامنولث ببحث أشكال التعاون بين دول الاتحاد دون أي تداخل في السلطات، حيث ليس لدى الأعضاء أي التزام قانوني أو رسمي تجاه بعضهم البعض. وتتمحور أوجه التعاون حول اتفاقات تجارية وامتيازات متبادلة بينهم تعمل من أجل تحقيق أهداف مشتركة للازدهار والديمقراطية والسلام. ويقول موقع الكامنولث إن لكل الأعضاء رأياً متساوياً بغض النظر عن الحجم أو الثروة. تضم رابطة الكامنولث اليوم 56 دولة، 21 منها في القارة الإفريقية، و13 دولة كاريبية، و3 دول في القارة الأوروبية، و8 في قارة آسيا، بالإضافة ل11 دولة من جزر المحيط الهادئ. ومن بينها 15 دولة تتبع للتاج الملكي البريطاني، والتي يمثل فيها ملك بريطانيا رأس النظام كما ذكرنا سابقا، لكنها تتمتع باستقلالية الحكومة والبرلمان. ويقدر عدد سكان الكامنولث بنحو 2.5 مليار نسمة، يمثلون بذلك نسبة كبيرة من سكان الكوكب. رحيل إليزابيث الثانية يمثل ضربة في الواقع لتلك الرابطة، حيث تعتبر إليزابيث من أكثر المناصرين لفكرة الكامنولث، كما حظيت باحترام كبير للغاية في دول الرابطة، نجحت من خلالها بالحفاظ على بعضها تحت جناح التاج. لكن موتها قد يسبب تحولا كبيرا في الرابطة، إذ تواجه بريطانيا أصواتا وانتقادات واسعة منذ سنوات على ماضيها الاستعماري، الذي يدفع بالكثير من دول الكامنولث للتفكير من جديد في علاقتها مع الرابطة. فعقب وفاة الملكة، قررت كل من أستراليا ونيوزيلندا وكندا الاعتراف بتشارلز ملكا عليها، لكن ذلك لن يطبق في كل الدول، إذ أعلن رئيس وزراء أنتيغوا وبربودا إحدى دول التاج البريطاني نيتهم إجراء استفتاء للانفصال عن التاج وأعلان الجمهورية. وقال جاستن براون إنه سيدعو لإجراء استفتاء قريب على أن تصبح البلاد جمهورية رسميا في غضون 3 سنوات بعد وفاة الملكة إليزابيث الثانية. الدولة الجزيرية الصغيرة في الكاريب قد لا تسبب أكبر المشاكل للتاج الملكي، لكن بعضا من أشقاء إنجلترا المقربين هم من سيسببون القلق للملك. ففي أيرلندا الشمالية لم يشارك الحزب الجمهوري تشين فين في المراسم التي أقيمت لإعلان تشارلز الثالث ملكا، إذ رأت رئيسته ماري لو ماكدونالد أنه مخصص لمن يدينون بالولاء للتاج البريطاني، وقالت إن حزبها تشين فين الذي يؤيد إعادة توحيد أيرلندا الشمالية مع جمهورية أيرلندا لم يحضر، لكن مسؤولي الحزب سيحضرون مناسبات أخرى في إطار الحداد بعد وفاة الملكة إليزابيث الثانية. سنوات حكم إليزابيث شهدت العديد من الاضطرابات في الإقليم البريطاني، حيث شهدت مواجهة بين الجمهوريين الكاثوليك الراغبين في إعادة التوحيد مع أيرلندا والوحدويين ومعظمهم من البروتستانت الذين يفضلون البقاء داخل التاج، والذي تحول لصراع مسلح خلف أكثر من 3500 قتيل. وتشير التقارير إلى أن أيرلندا الشمالية قد تخرج فيها أصوات جديدة بعد وفاة الملكة، وقد تؤدي لخسارة المملكة المتحدة جزءا من أراضيها هذه المرة.
وذات الأمر في اسكتلندا، حيث أعلنت الوزيرة الأولى نيكولا ستارغن في وقت سابق أن حكومتها تريد إجراء استفتاء آخر على مستوى البلاد بشأن الاستقلال عن المملكة المتحدة، واقترحت إجراء التصويت في أكتوبر عام 2023، حيث يتعين على الحكومة البريطانية الجديدة بقيادة ليز تراس منح الإذن للمضي قدما في التصويت، وذلك بعد تصويت أول في العام 2014 لم يوافق فيه الأغلبية على الانفصال. ومع رحيل الملكة الآن قد يصوت الإسكتلنديون على الانفصال، خصوصا أن إليزابيث كانت تربطها علاقة خاصة مع اسكتلندا، وهي من الدول المؤسسة للمملكة المتحدة. يواجه الملك تشارلز الثالث اليوم تحديات كبرى قد يفشل فيها أو ينجح، لكن الواقع يقول أن بوفاة إليزابيث سيدخل التاج الملكي في حالة الوفاة السريرية، بانتظار الإعلان الرسمي لوفاته وبقاء إنجلترا وحدها تحت حكم التاج. فماذا ينتظر العرش البريطاني في قادم الأيام؟